توحشناكم بزاف بزاف. تاني حاجه، شكرا كاع الناس اللي كيسولوا فيا في الانستغرام هاد المدة كاملة اللي انا غابره فيها، الله يخليكم عليا. و bien sûr الناس اللي متبعينا راه عارفين الظروف اللي حنا فيها، هذاك علاش غبرت. ما بقاش نقلب المواجع، راكم عارفين. والحماله حتى هي دازت عندي صعيبة بزاف. كله اللي عندكم، وهذا الشهر اللي انا كندوز فيه كوم او الشاهد وهي الشاهده وراه. واحد الشهر كندوز فيه هذا صعيب بزاف، كان شدني الوجع، مشيت عند الطبيب لقى عندي ميكروب في البوله، شوية ال bébé هابط. المهم هاد الشهر كله دوزتو غير الدار، ما كنوض ما والو. ايا مسكينه، شوف قال لك شنو هي، في وحمك ونفاسك تعرف اهلك وناسك. ايا صراحة وقفت معايا في هاد الشهر بزاف، في هاد الشهر الاخراني، من نص شهر 7 تقريبا، ياك دابا حنا شحال، من نص شهر 7 تقريبا، يعني تقريبا ديما مخليه دارها وعندي. الحمد لله، اللهم لك الحمد. كان جاية نسلم عليكم، جاية نشكي عليكم. المهم مغبرنا غير الشديد القوي، ودابا قربت الولادة ان شاء الله. دعواتكم معايا بالفكاك على خير يا ربي، وان شاء الله كلشي يدوز مزيان، حيت ماشي خايفة ولكن ظروفي الصحية يعني هاد الحماله لا علاقة مع الحمالات بجوج اللي فاتوا. صحيا انا ماشي بخير، ما بغيتش ندخل في التفاصيل باش ما نبرزطكمش، نبقى نصدع عليكم راسكم، باغي نصوروا شي فيديو زوين. المهم انا المفروض نكون اتجاوب، انا المفروض نكون واجدة باليستي صافي normalement، حيت الطبيب حدد ليا الوقت ديال الولادة، ولكن يقدر يجيني الوجع قبل. شهري بقى لي يومين غندخل فيه باذن الله، وغنولد من ورا شهري تقريبا بشي 14 يوم 15 يوم، ولكن يقدر يجيني الوجع قبل، راكم عارفين. ف غايجيني حيت كلشي بصح. قالت لكم اي هاي اي سلمي بعدا، سلمي اخويا، اجي طلي من هي غتولد وحنا راه ما نعاودش ليه، هما والدو حنا ولادنا ولدو بالخلعه، ولدو بالخلعه. دايرين لاباس عليكم، صحيحه كلشي بخير، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كما قالت لكم لبنى، والله الا حنا والله الا توحشناكم، حتى نتوما انا عارفاكم غتكونوا توحشتوها وتوحشتونا وهادشي اللي كاين. ولكن انا متاكدة هاد السيدة غتولد قبل من، لان ما يمكنش كدوز علينا واحد الايامات، هاد الايامات ما نعاودش ليكم. انا كنمشي حتى لداري كنعاود نرجع عندها، كنوصل للدار كنعاود كترجع تجري. دابا شي شهر وانا على هاد الحال. اهم حاجة الفكاكه على خير، هذيك اهم حاجة، بغينا تفك بخير وعلى خير، لان هي تكرفصات. حنا واخا كنقولوا حنا الخلعة وهادي ولكن هي اللي حاسه بداكشي اللي كتحس، ديك المعاناة ديالها. ف الله يفك على خير وصافي. حتى stress اللي دوز في هاد الحماله، المرض ديال بابا الله يرحمه والموت ديالو، بزاف الحوايج اثروا. فالحمد لله. الوليدات تا هما والله الا ما عقلوش على هاد الصيف ديالهم قسما بالله، وحنا ما عقلناش اصلا، داز بالزربه صافي، كتبقى صافي هي la rentrée. موالفين يخرجوا، موالفين يسافروا، موالفين، ولكن الحمد لله درت معاهم فوق جهدي. شي مرات كنديهم للبحر وانا النفس ما قاداش تطلع. المهم درنا معاهم داكشي اللي قدرنا عليه. قالبين الطريق، لا قال لي غير دوز. فالحمد لله كما قلت لكم كان خاصني نكون موجده الباليزه، ما قدرتش، درت خرجه وحده حاولت نشري فيها داكشي اللي خاصني، بقاو شي حاجات ما قدرتش نكمل، حيت ما خاصنيش اصلا نوقف بزاف، نتمشى بزاف وداكشي، خاصني قايم ناعسه وهذا. فبقات شي حاجات نط اليوم صافي كرشي هاب نازله بزاف، انايا ما عرفتش واخا يلا غندخل في التاسع mais كرشي نازله بزاف. فقلت لهم يلا نمشيو نكمل داكشي اللي خاصني وناخذ معايا fournitures ديال المدرسة، حيت خاصني نطرق هذا المسمار. كنا مشينا شرينا ليهم شكاير وداكشي ال lunch box وهذا، باقي لي هذاك الشيء ال fournitures مازال. ايلا راه المدرسة لبنى فين خديتيهم؟ شرينا داكشي زوين ورخيص صراحة، زعما راكم عارفين هاد الدقة ديال الدخول المدرسي مع الولادة، مع فالواحد يمشي على قد جهدو، كلشي كيتجمع. حتى نشارك معكم ملي خديت لهم عام البرغون، والله الا واحد كيجيب داكشي زوين. المهم ما علينا. فدابا غنمشي للمرجان ناخذ ليها ال fournitures اللي هما ستيلوات والاقلام وداكشي. وندوز للمكتبه نحط ليهم الورقة باش يجمعوا ليها المقررات ويديروا ليا يلصقوا ليها الغلافات وداكشي. هذاك العام انا اللي صوبت معاها، حيت كتفرح مني كتجلسي مع الوليدات في الدار تصاوبي معاهم، كيفرحوا الوليدات ملي كتجلسي وانتيا في الدار انت وياهم توجدوا الكتوبه وداكشي. ولكن دابا ما قاداش، فغنخلي لهم يوجدوا لها الكتوبه باش نقاد ال cartable. مالك؟ باغي تنزل باش نقاد لها ال cartable ديالها، نتهنى نطرق هاد المسمار. وناخذ شي حاجات باقيين خاصيني، باقا ليا رضاعه سكاته داكشي. المهم هداكشي المهم كله تقريبا خديته، نحاول ما نسى والو باش نقاد بويليزتي. خاصني هذا ناخذ داكشي غدا نحيد تيكيتات وداك التخربيق كامل ديال الحوايج ال bébé راكم عارفين، ونلوحهم في الماكينة يتصبنوا ونصلحهم ونقاد الباليزه. غنرتاح شي ملي غنقاد باليزتي غنرتاح. دابا شادني واحد stress دخول مدرسي ولا هذا داكشي بزاف، فهاد واحد stress شادني ماشي normal. صافي غنمشيو دابا ان شاء الله قلت لكم مرجان ناخذ داكشي نشوف غنقدر نلقى فيه رضاعه وسكاته وشي لعيبات خاصيني. صافي وندخل للدار ونشارك معكم كاع داكشي اللي شريت ليا وال bébé. راه انا ما كنكثرش حوايج زيادة، ما كنكثرش راكم عارفين، كتشري داكشي الضروري حيت راه ال bébé كيبدا يكبر وعاد كيبداو يجيوك الحوايج وداكشي. ف خديت غير داكشي اللي vraiment يعني غنقضي به في الاول. تندخل للدار ونشارك معاكم ان شاء الله وناخذ الكماله دابا يا ربي. كنتمنى نكمل اليوم كلشي، طولت عليكم بقيت كنهضر بزاف. نتسنى احمد هبط البنكه ونمشيو ان شاء الله مرجان. لا قدرت نصور اي تقدر تصور لكم مرجان، انا كنهج. لا قدرت تصور لكم مرجان الاثمنه وداكشي، وندخلوا ان شاء الله للدار نشارك معكم. كنهج الله ربي الله، عرفتي كون كنت كنصور معاكم في هاد الوقيته ناري كانوا مساكن كلهم غادي. عرفتي كون كنت كنصور معاكم شنو كيدوز عليا في هاد الحماله كامل، وخصوصا هاد الشهر الاخر. راه اللهم لك ما خفيه كان اعظم. ما خفيه كان اعظم وحق الله العلي العظيم. وضعافيت، شوفوا راني ضعافيت لواحد الدرجة راه ما تصورش. ايه داتني داك النهار الحمام قالت لي لبنى راه ما يمكنش، قالت لي راه ما يمكنش كيفاش وليت ضعفت بزاف، ما يمكنش. وانا موالفه في حمالتي كنغلاض، انا قبل مني يلاه تزوجت ولدت نايا كنت ضعيفة ومن وراها غلاضيت وبقيت بحال هكاك، يعني ماشي هذاك كيف ما كتشوفوني دابا راه تمصيت. فكون كنت كنشارك معاكم ويلي ويلي حوارات وحكايات كل نهار فيلم معايا الحمد لله. المهم حنا غادي نمشيو دابا مرجان وانتم معانا. حنا راه خدينا بعدا les fournitures للدراري ودزنا هنايا نشوفوا هذيك شنيوله اللي معذبة لبنى. سالينا من الادوات، جينا هنا ما كاينش بنتي يمكن. شوفوا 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 لي الكياته، شوفوا لي الكياته، شوف الكوفر وخلي كريم يجيبهم لي لما يكون جاي يودي آية. انا كنت كناخذها للدراري مني ما كنتش كنلقى افنت كناخذ هذيك جونيور. شوفي راه الا بغات تردها 20 لا وحده تا هي. شوفي هذه قولي 50. لا حليها حلي هي zéro mois. شدي نايا نايا خدي ماما هذا. صغيرة. صافي مزيانه. ناخذ هذه. ضروري غتاخدي واحد سكره لبنى. شوفي بس شوفي انت عايزه مقاس كام؟ Premier âge. Premier âge راه هو مدخول. هذه كيفاش كانت مسدودة؟ هاي معك. هما كلهم junior. هذه deuxième âge. هذه premier âge. لا ما يمكنش. لبنى حلات هادي باش تاخذ جلده اخرى ال biberon مع هادي، وهي تلقاها خاويه. داوا صحاب الحسنات. خلا احمد قال لك تخيل واحد يجيب حاجة مسروقه ال bébé، يلا مزيان. ياه. دابا هي اللي كاينه في الكاميرا. وصافي، ما تاخديش دابا وحده اخرى، معليش. احمد ما لقيتش احمد. صافي، شوفي غا سميتو. هاي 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 premier âge. قلبها. ها نقلب، الحمد لله اللي كاينه. فيها وصافي. الحمد لله، صافي. و la tétine، tétine ما كايناش ديال junior. Tétine، tétine. لا، ما كايناش. دخلنا للدار خصكم كاو، كنت غنصور حتى الغدا وانا نقول لا، نصور دابا حيت غنعجز، انا عارفه راسي غنعجز. اولا بزاف منكم ما عارفينش الجنس ديال الجنين، اللي متبعيني في الانستغرام. وخير غنجلس في الارض باش نصور معكم على خاطري، ما جالسة ما مرتاحاش في الجلسه. يا بسم الله. لكم بزاف منكم ما عارفينش جنس الجنين، من غير اللي متبعيني في الانستغرام، هما اللي عارفين شنو عندي. فانا باقا ما قلتش لكم، هنقول لكم دابا نيت. بلاش جبت لكم اول حاجة شريتها في هاد التجهيزات، غنجبدها باش تعرفوا جنس الجنين. واحد، جوج، ثلاثة، ومشى لسباك. واحد، جوج، ثلاثة، اولي عندي بنوته، الحمد لله، البنوته الثالثه. الله يحفظهم ليا، خليهم ليا يا ربي، ويحفظ لكم وليداتكم كاملين. هذه اول حاجة كنت شريتها، شفتو عشقتو. دخلت واحد المحل حدا ماما في الولفه، لقيت انا راه دابا غادا هذا غنستعمل غير هاد الفوطه، ال peignoir وسميتو وهاد البانطوف اختي، حتى شوية تتكبر شويه. ولكن شفتو عشقتو. اول حاجة كنت شريتها غنحلها معاكم، peignoir، فوطه، بانطوفه. كما قلت لكم طبعا الفوطه غادي نستخدموها دابا، ولكن peignoir والبانطوفه تيكبر ال bébé شويه، تتكبر ال bébé شويه. غنوريكم الزاز اختي، الزاز. شوف اختي الزاز، شوفوا ال peignoir، الزاز يا لاله. اذا راه ناقصه واحد شويه، ما عندي ما ندير. شوفوا البانطوفه، وهذه فوطه، هذه باش نغسل لها. دابا عندي هادو هما اللي غنستخدم. هادي اول حاجة. ايلا ايلا كتقيس فيها، ما تجيش قدك. شوفوا شحال زوينه، شوفوا شحال cute. عندكم اختي نتوما هاد البانطوفه؟ عندك غزالتي هاد البانطوفه؟ دابا نبدا لكم حويجات ال bébé، هي هما الاولين، ومن بعد نوريكم داكشي ديالي انا. بسم الله الرحمن الرحيم. هادو اللبسات اللي شريت تلبسهم ان شاء الله بالصحة والسلامة يا ربي. شوفوا، خديت لها هاد deux packs، هاد les grenouillères هادو، الثوب ديالهم خفيف زوين ديال هاد الوقيته. خديت جوج ديال les packs. شو هاد اللوينات اللي في هذا شحال زوينين. وخديت هذا فيه جوج، هذا كانوا فيه ثلاثة، غير جوج، صحاب لي ثلاثه. المهم هذا 03 mois ديال الزياده، وهذا 3 6 mois، من 3 شهور 6 شهور. زوينين اللوينات ديالهم. هادو كنت خديتهم مع ال peignoir ملي كنت شريت peignoir فيها الاول. شوفوا ليا الزاز عاوتاني والكياته. بغيتي نحلها، كنوريكم على الميكا انايا. شوفوا شحال cute، شوفوا شحال واعره. شوف هذا السريويل وهذه الرياقه. شوفوا التقيشرات، لا ال bonnet هي مسدودة فيها التقيشرات. وشوفوا الفوقاني ديالها زوين، فن فن، حمقني حمقني حمقني. شنو عاوتاني خديت؟ هاد البيسه. زوينه، كتجي حتى هي بال bonnet، بالرياقه ديالها، السريويل. والفوق ديالها فنين هادو. هادي وهادي خديتهم غير اليوم. ها هي اللبسه الثانية اختي، الزاز السريويل، هاد الفوقاني بالقبيب ديالو والتحتاني ديالو. صافي هادو ثلاثة البيسات خديتهم للسبيطار، تلبسهم ان شاء الله في clinique. وهادو les grenouillères خديتهم ليها باش تبدا تلبس فيهم، ونبدا ان شاء الله بشوية بشوية ناخذ ليها. déjà جاوني بزاف الحوايج ديال هذا قدها. فهادشي اللي خديت ليها انا كلبنى كمها. خدينا شي حاجة اللي ضرورية ومهمة، القماط. هادشي كامل دابا غنحلو، غنقطع ليهم هادوك les étiquettes وداكشي اللي تيكونوا لداخل في الحوايج وداكشي كامل يتقطع باش ما يجرحهاش، ونحطهم يتصبنوا باش نقاد la valise ان شاء الله باذن الله. شوف شحال زوين القميمي. عرفتي انا راه فرحانة بحال اول مرة غنولد، واحد الاحساس عندي ماشي طبيعي. حتى احمد قالها ليا سبحان الله، بال bonnet ديالو زويون. خدينا شي حاجة مهمة، الفوطات. هاد ال pack فيه شحال، فيه 6 ديال الفويطات صغيورين. زدتها هاد الرياقات. خديت هاد الطرطاقات، هادو راه طرطاقات نصكم، وعندها déjà عندها طرطاقات اخرين جاوها. هادو ليغات زدتهم ليها بوحدهم من غير اللي كاينين مع اللبيسات. شنو تاني؟ هذا ازار باقا كاع ما حليتو، mais غنحلو حيت خاصو يتصبن حتى هو. زوين، شوفوا الزواقه اللي فيه واعر بالمخيده ديالو. شوفوا مخيده وليزار. المهم ها هو راه كيبين. وخديت المينطه خفيفة ديال هاد الوقيته هادي، دابا يتصبن. زوينة الثوب ديالها واعر. ها هي زوينة نايا المينطه هادي الصغيرة من غير الكبيرة. فنه كتحمق، عرفتي الثوب ديالها رطاب. وهذه المينطه الكبيرة حتى هي نحطها تصبن. ها هي. وايه اختي حتى هي جابت لها مانطه. انا كنشارككم المشتريات اللي انا جبت. شوفوا هذه cadeau ديالها من عند صاحب احمد اللي كان شاف واحد النهار مشيت عند واحد المصري كيبيع القطن، باش كنشري من عنده، وليت هو اللي كنشري من عنده الفراش تاع الناموسيات وداكشي. ومشيت خديت فراش الناموسيات بنات، وخديت حتى ليا. دابا نوريكم واحد ازار وهذا جداد. وخديت من عنده شي حاجات ليا بيجامات وداكشي، وهذا عطاه لها في الاخر cadeau. قال لي هو ما كانش، وعيط للبنت اللي خدامه معاه وقال لها واش عندها ولد ولا بنت، قلت لها راه بنت، وهو يعطينا هذا cadeau. شوفوا شنو خديت، هذه شحال زوينة. هذه يلاه خديتها، هذه غير ال clinique كانت ناعسه حدايا في ناموسيتي ولا هذا، تجي زوينة. نحلها نوريها لكم. صافي تحلي من هنا، نوريكم كيفاش كتجي. حيدوا هاد الورقة. شوف هادي la clinique، فنه حمقني حتى اللون ديالها، اللون واعر. نعاود نرجعها هنا باش تبقى مقاده ما تلعبوش فيها. هادشي les produits تاعها هادي باش نغسلو ان شاء الله ال biberon. خديت ليها biberon ديال Junior، قلبت على Avent ما لقيتش، وصافي ما بقيتش قادرة نلقى. هذا نقلب، كنت في مرجان صافي خديت هذه صغيرة وزوينه. وخديت ليها جليده اخرى secours، ها هي خديت جلده اخرى. مالك ماما؟ alors شنو تاني؟ مشيطه، و هاد ال pack ديال المشيطه اللي فيه جوج، خديت water wipes جوج، خديت هادي اوبلاستين كيقولوا راه زوينة الحريق هذا الطياب ديال ال bébé، فقلت نجربها. هذا طالك، هادي عطاها لينا السيد اللي كنت قديت من عنده، هادشي تا هو gratuit ديال السكاته صافي. وخديت ليها موستيلا، هذا جوج في واحد كتغسل به الشعر و le corps ديالها. وخديت les deux toilettes. ايا في خبارك حنا خدينا سكاته. لا لا صافي، صحاب ليا déjà دوز سكاته، صحاب ليا خديت جوج. هادي السكاته، لا لا صافي انا غالطه. وهذا produit باش نبقى نغسل ليها ال biberon ديالها صافي. هادشي كل ما يتعلق بال bébé. جبت les couches ديال مولفيكس، ايا قالت لي خدي مولفيكس احسن، فتبعت الراي ديال ايا خديت مولفيكس صافي. هادشي كامل ان شاء الله اللي غادي يتصبن غيتصبن وداكشي باش نقاد البيسات وهذا ونقاد الباليزه. دابا غادي ندوز اختي المشتريات ديالي. حتى انا فرحت براسي شوية، واخا شوفوا صراحة التجهيزات ديال الولادة هاد المرة ماشي بحال الولادات اللي فاتوا. اولا الصحة ما كايناش، وثانيا حتى الخاطر ما كاينش، راكم عارفين. الحمد لله، اللهم لك الحمد. نبداو اول حاجة واللي هي مهمة هما البيجامات. خديت ثلاثة ديال البيجامات، جوج خديتهم بالسروال ووحده خديتها طويلة بالفوق ديالها. هذه الاولى بالسروال، الثوب ديالها زوين وعرفتي وبارده باردة باردة زوينة. هادو خديتهم من عند هذاك المصري اللي قلت لكم، جايبهم من مصر. شوف هادي خديتها غير نصكم. وضروري دابا البيجامات، اي بيجامه خاصها تكون بالصديف على قبل الرضاعة، راكم عارفين. البيجامه الاولى، هادي البيجامه الثانية. هادي الثانية حتى هي باردة زوينة. هادي بالكم وطبعا بالصديف ضروري، كمية مصديفه. وهذه الثالثة اللي خديتها طويلة. انا راه ماشي من النوع اللي كيلبس بيجامه طوال، mais تشهيت هاد المرة نشري بيجامه طويلة، راه ما كنلبسش هادي. التحت ديالها نصكم طينه زوينة، عرفتي باردة باردة باردة. هادي يلاه خديتها غير مني خرجنا دابا، زدت حي الحساني خديتها. وهذا الفوق ديالها بالكم، شوفوا زوينة، شوفوا les détails ديالها زوينة، عجبني حتى اللون ديالها عجبني بزاف. هادو بيجامات ديالي الثلاثة، بانطوفه ما خديتهاش عندي. شنو ثاني؟ شوفوا خديت هادو، كنت غنكومونديهم من جوميا، وملي كنت هبطت لدرب السلطان تقديت ديك المرة هادشي المرة اللي فاتت. خديت هادو باش ننظم الباليزه، كل وحده فينا وداكشي ديالها. فيها 10 البياسات، لقيتها فيها بياسات اكثر من ديال جوميا. جوميا كان فيها اقل من هذا. كاينه هذه هكا، كاين la trousse، شوف كاين عاوتاني هذه هنا فين ديري الحويجات، خوت عاوتاني اخر. كاين هاد le sac هذا ديري فيه les produits ديالك وداكشي. المهم انا غنورغانيزي هادشي على حسابي انا وال bébé، كل وحده وحاجتها. راكم عارفين ملي كتدخلي تولدي كتعطيهم، خاص تعطيهم البيسه مع باش غيغسلوا ليها مع ال peignoir مع هذا، فغنديرهم ليها نجمعهم ليها بوحديتها ونقاد لها البيسات اخرين، نقاد انا بيجامات. المهم فيها 10 بياسات زوينة فاش ندير بيجاماتي حوايجها هي وداكشي. هاد الكبيرة هي اللي تهز ليا انا بيجامات وحوايجي. المهم حتى انا غنقاد معكم حتى la valise ان شاء الله باذن الله. راه غنصور معكم فيديو ديال la valise شنو غندي فيها بالضبط. بالنسبة لي انا تقريبا راه خديت كلشي، normalement ما نسيت حتى شي حاجة. صافي خديت هادو مهمين ديال هذا ديال ما بعد الولادة super maternité. وخديت منهم جوج باتريات. فين هي الثانية؟ ها هي الثانية. خديت هذا واخا لقيتهم غاليين في شين رخاص. هادو ديال كديريهم le sein ديالك باش ما يخرجش لك الحليب الحوايج، حيت راكم عارفين كيبدا يخرج. فخديت هذه ديال 24 ب 109 دراهم، وفيها وحده ديال 60 ب 200 درهم. فقلت غناخذ غير الصغيرة حتى نكومونديو من شين احسن. كنشريهم انا، عرفتي راه كنجيب واحد اللعيبة كبيرة تيديو ليا بزاف. المهم هادو نبدا بهم بعدا نديباني بهم. باقي ليا واحد le gel كنديرو على قبل التشققات، حيت كيبدا يخرج ليا الدم وداكشي، ما لقيتوش نمشي ناخذو من la pharmacie ان شاء الله. صافي خديت هاد الفيطات، جوج فيطات نديهم معايا. وهادو غير انا هادي فريشه خديتها لبيتي، بغيت نشوف بيتي في حله جديدة نفرح شوية قبل ما نمشي نولد. راكم عارفين النفسية كيفاش كتكون والخلعه وشحال من حاجة. المهم ازار هذا الفراش تاع الناموسيه بليزار وربعه المخدات ديالو. صافي وقلت شوية التجديد، خديت ليا peignoir. المهم فرحت براسي وصافي. شوفوا ال peignoir اللي خديت غنوريه لكم. في خباركم باقا ما حليتوش مني جبتو، والله ما حليتو الا غنحلو معاكم. عرفتي ضرني ظهري، ما بقيت كنعرف نجلس، كنعرف نعس، ما بقيت كنعرف ندير حتى شي حاجة والله العظيم. ال peignoir زوين صراحة بالقب ديالو، شوف القبيل ديالو صافي، والحزام والفيطه ديالو. الفيطه كيفاش كتجي. هنا ملابس داخلية، راكم عارفين خاصك تشري كاع داكشي ترباعه. خديت طبعا سليبات كبار على قبل الفتحة ديال ال césarienne، راكم عارفين خديتهم كبار taille كبيرة. خديت هاد débardeur ات هادو، المهم نبقاو نوريو les détails. وخديت هذا les soutiens ديال الرضاعة، راكم عارفين هاهما. خديت هادو كيتحلوا من هنا باش تتردعي. كنتمنى نكون ما نسيت حتى شي حاجة. ايه راه معايا مسكينه في الدار، دخلنا مشات كطيب لينا باقي ما كليناش. وهذا باش نحطوا هاد الحوايج يتصبنوا، معاوناني بزاف والله الا معاوناني بزاف اكثر من القياس صراحة. واقفة معايا واحد الوقفة كبيرة وقربت تدخل تبدا الخدمة ديالها، الله يسهل عليها يا ربي. فقالت لي زعما نحاولوا نحيدوا هادشي قبل، ما عرفتش امتى غيعيطوا ليها الخدمة باش يبداو la rentrée scolaire. وصافي وخدينا ايه كريم كيعيط، كريم كيعيط، بلاتي نجاوب ونرجع لكم. لا ما كتبانيش، ما دايرهش الزيف. صافي شاركت معكم هادشي. ما عرفتش باغا نقول، ما عرفتش كنت كنقول بعدا. ها هو زوجها عاوتاني كيعيط، ما يخلينيش اختي زوجك نصورو. شناهي سندي؟ سندي كتبع عليه سندي. جاوب اختي زوجك. اش كنت كنقول لكم؟ المهم هادو هما المشتريات. كنتمنى يا ربي ما نكون نسيت حتى شي حاجة، حيت هذاك الجهد باش نخرج ونتقداو داكشي فعلا راه ما عنديش. فكروني الا بانت لكم شي حاجة ناقصه. je pense خديت كلشي من التجربة ديالي وداكشي اللي خاص اللي غنحتاجو. هذا بقى ليا غير tire-lait غيمشي احمد يجيبو ليا. باغا واحد électrique. شفت واحد ال magasin في الانستغرام كيبيعوه، تيمشي احمد يجيبو ليا، حيت ان شاء الله باذن الله يا ربي يا ربي تسهل عليا ونرضع رضاعه طبيعية 100%. وصافي هادشي اللي بقى لي tire-lait، وهذاك le gel اللي قلت لكم ديال التشققات. اما الحمد لله كلشي كملته. شجعوني في les commentaires باش نبقى نصور لكم. عرفتي راه والله الا انا راه كنبان لكم ما جالسة كنصور، دايرة مجهود باش نهضر. وحق الله. هي عارفه. مريضه واقيلا نايا غتمرض. فقلت لكم البنات هما خديت لنايا داكشي ديال ال fournitures من مرجان. ايلا راهما كيشريو لها، بقى لينا داكشي في المكتبه، وان شاء الله نشارك معكم حتى داكشي ديال la rentrée scolaire وداكشي اللي شرينا اليوم cartables وهذا. ودعيو معايا الله يرحم لكم والدين بالفكاك على خير. شوفوا من ديما ملي كتقرب الولادة ثاني مرة هاد الاحساس انك تخلي وليداتك وراك وتمشي تدخلي تولدي. جربته في مني ولدت ايلا، خليت نايا ورايا، وعرفتي دابا راه كنشوف فيهم ونعنق ونبوس بحال شي حمقى. دعيو معايا ربي يفك وحيلي على خير يا ربي، ورجع لبنياتي بصحيحتي. وهادشي اللي كاين، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وان شاء الله غنتحمس. خاصها اي تبقى معايا باش نبقى نصور. هكاك. ان شاء الله نتحمس ونرجع نصور لكم. ما شاركتش معكم الفرحة ديالي بالحماله، فترة الوحم ديالي، شحال من حاجة ما شاركناهمش ensemble. الظروف نتوما راكم عارفينها، ولكن بغيت نشارك معكم الفرحة. ما عقلتش عليهم والله، ما عقلت على حتى شي حاجة. فبغيت نشارك معكم الفرحة ديالي بهذا ال bébé اللي جاي جديد، اللي اكيد غتبدل ليا النفسية ديالي. ونشارك يعني التجهيزات ديال هكا الشنطة، شنو هي شنطه، ام شنطه، الباليزه وداكشي، والولاده vlog الولادة ان شاء الله نصوروا لكم وهذا. وتهلاو في راسكم، تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.